بسم الله. اي اي اي، شكون تحب تضعف؟ سلام سلام سلام، شكون تحب تضعف؟ عنا 5 متاع العشية، هاي باش نعطيكم recette باش تضعفوا. هاي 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 يا نانا، هاي هاي حنين، هاي هاو الديتوكس، هاو الفليتوكس. هاي يا سلام سلام سلام، شكون تحب تضعف؟ 5 5 5 de l'après-midi. هاي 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 البطاطا، هاي غلينا الماء هو بدا يبقبق واحنا حطينا البطاطا. انا اليوم عملت خشينه شوية هواني، فهمت ولا؟ ما تاكلوش انتم، ما تاكلوش انتم، ما تاكلوش انتم، انتم ما تاكلوش. للصغار للصغار، recette للاطفال في عوض الفريت. يا سيدي ساعات نقصها اقل وساعات هاو المرة هذه ابراج ابراج برجي برجي. سلام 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 سلام، هيا وينكم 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 وينكم؟ الراجل راهو يرعش يرعش، يقول لك قوم شي نهار نلقى روحي فتافت مفتفت، ما كلاوني وما سممش عليا يا رسول الله. هيا هيا هيا، قوم قوم قوم، فيق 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 يا شفيق، فيق. ريض لا تبات مريض. هاي هاكيشي البطاطا، البطاطا غلى الماء صبيناها في وسطه بعد ما قصيناها بالطبيعة، حسيلو حكاية 4 minutes 3 minutes، انت وبطاطتك، انت والبطاطا كيفني بار قولوا 3 minutes 4 minutes بار، ومن بعد نسميو بسم الله. انا هذا ملح ملح، هذا فيه الملح منه فيه منه فيه زيت ويقلي. بسم الله بسم الله بسم الله. من بعد حطيناها فك الطبق، بقى هذايا خرده شوية مش عندي فيه باش نستعملو باش برا ملح ملح هذايا فيه ملح ونكهه منكه، معناتها ملح منكه، نقولوا ملح. ها حط على حسب ذوقك، عندك فيا اش عندك فيا انا كيفاش ندهمك، اش عندكم فيا انا؟ ها دهمكي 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 تربحي دهمكي تربحي. هذه شو اسمي هي؟ هذه بابريكا، فلفل احمر ما تحرحرش، فلفل احمر عادي برا. بسم الله وبسم الله، ودر در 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 ودر در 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 وبلفط بلفط، امشي امشي، هو ولا لا هو. هاي هاي هاي، سلام سلام البنات سلام. هاي artiste artiste في الكوجينه. ها شوية موتارد، اي اي واصلي واصلي، شوية فلفل اسود، فلفل اكحل، فلفل اكحل. تراه الدنيا كل فايضه كي قلبي. بسم الله وبسم الله، شوية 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 برا. بعد الخطوات شمني فيها وشمني فيها، من بعد يركحهم. هاي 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 هاي. استنى ثم اخر poudre d'ail، هذه مش poudre d'ail، هذه poudre de بصل، poudre d'oignon. حط تريف هكا، ها ماهوش برشا راهو، انتم بالكاميرات راهو برشا، هذا هو التريف. ايا ترى ويني poudre d'ail؟ هيك هيك طالع، يسكت اسكت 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 اسكت، تشبيك انت كبه. هاي هكا، ها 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 ها، حط طرف poudre d'ail، هذه poudre d'ail هي والله هي. الشاي من يدي وخيتي، امشي يا وخيتي، الشاي من يدي باش نديه الكلنا ونزيدو ما ناكلوش. هيا وين المغارفه كبه سعدة؟ وين المغارف يا ولد؟ ترى مدلي المغارف يا عسل. يا قلبي. باهي شوية poudre d'ail عندكم فيها هذيك تو تتفريك من بعد، تفريكتين اخلي هي برك هيك ال poudre d'ail. باهي توا شوية شوية شو اسمه هذايا، تابل وكرويه دوبلاش، خاطر يعطي نكهة قوية اذا تحط منه برشا، فهمت؟ اي اي هكا دوبلاش، هكا بالسيف تاخذك نقب بالسيف ما يخرجوش، اش عندك فيهم؟ باهي دوبلاش كيف ما العادة، شو اسمه هذا دوبلاش، هكك هكك، انا هكك نحبش المغارف، هكك انا هكك، مريضه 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 مريضه. هذايا شو اسمه بسباس بسباس مرحي دوبلاش زادا. والله تذكرت فازة، والله والله وسعوا بالكم برسمكم، راهو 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 شيء مهول، راهو هذه اعشاب والله اعلم، اعشاب او كحبق وزعتر وكليل بلفط وبلفط. هذا شبيه، هذا شبيه هكا، ماهوش متشجع، فهمت؟ هاي شجعوه بر، ها هاي اعشاب طفيليه. هاي وبعده اللي بعده اللي بعده تراه ثم اخر، تراه خلينا نشوفوا فماش حاجة ما حطيناهاش. ايوا هذه دوبلاش رند مرحي، دوبلاش، ها دوبلاش، تحب ما عندكش مش لازم، ها هكا الاضافات نتاعي اش عندك فيهم، هاكم هاكم اش عندك فيهم هاكم. باهي او ابي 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 شديح ندوخ، بسم الله. ها فاغشيناهم فهم لا يبصرون. ضريبة زيت، فهمت ولا؟ بسم الله. حارودي حارودي حارودي. تعرف هذه normalement تحطها في شقاله مدورة وتحارودي على راحتك، ومن بعد تحطها في الكوشه. تحب تحطها في ال sachet هذه زاده ممكن تحطها في الشكاره هذه زاده تجيك باهيه. اما من بعد هذا فاش الشكاره هذه طيب معناتها بالبخار نتاعها، ومن بعد ماذا بيك تفرتها مرة اخرى في الطبق باش تعاود تتحرق، فهمت؟ هذاك هو معناها، هذاك هو ال couleur هذا. انا اليوم مانيش عملتها في الشكاره، باش نعملها direct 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 direct. ها ونيكا ها. normalement زاد تنجم تخليها ربع ساعه، 4 درجه. انا تو ما عنديش الوقت، تو انا باش نبلبطهم فيسع فيسع كهو. انا هيك ما نذوقهاش، نغزر لها وكهو. وين نذوق فيها؟ اكل الصغار وكهو، خلي هو ياكل شو اسمه سيدنا الشيخ، واحنا نقعدوا نغزروا ميسالش. والسلام عليكم. هاي هذايا بطلب، على خاطر ثم شكون مرة قالت لي بالله وريني كيفاش مرة هبط بطاطا كيكة في ال four، قالت كيفاش تعملها. هاك وريتك كيفاش تعملها، هاك الخوضه الحوسة اللي ورينا نعمل فيها، ها نعمل فيها روحي، ها خير من القليه en tout cas. الشه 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 شي يدوخ يا ولدي، تقول بخور جاوي على حاله. امشي برك امشي. ايوه، فساعات نحط فيها زاده شوية زبدة هكا لقشه دوبلاش، فهمت؟ وساعات ما نحطش. ها ونوكا ها ها شه شه شه. اياك هاو برا ارقد، وي ابعد انت من وراي، ابعد ابعد. اي سي وفينا وفينا، بسم الله هو بالله. هيا سلام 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 سلام.